من العباد. من العباد. نعم خالي موح. ما كاينش الامطار من العباد، ما كاينش الامطار من العباد، ما كاينش الامطار من العباد. سي واش معنى؟ إيه روح كمل زعما شوية. الامطار من العباد، ما كاينش الامطار من اش قاعد كده. فريك سبوت. ديريكت السيمانة كوافير. تصور ديريكت السيمانة كوافير. فليش. ما كاينش الامطار من العباد، ما كاينش الامطار من العباد. تفاهم تفاهم مفهوم؟ ما كاينش الامطار من العباد، ما كاينش الامطار من العباد. تهضروا فين يعني شغل مش يعني ولا شوف فوراكي مشى تسواليض يعني دعوه خلي مخ شو خامسة علاش شو الناس كاع يتبعوا المادة كاع والمطر ما كاش. اي غير شو خلي مخ صافي الزوالي مسكين صافي ما يغيظكش الزوالي ما يغيظكش كاع يتبعوا المادة كاع صافي الزوالي. كنت في البروكيروني برا دراميزوز ما تفضل شيني ما تفضل هو البروكيروني كنت على دراميزه فينا شغل لا ما كتفهمش مازال اي ولات وسطهم كلشي تبدل الناس كاع يتبعوا المادة صافي الزوالي مسكين ما يغيظكش الزوالي ما يغيظكش الزوالي ما يغيظكش. لا ميتيو خان قد ما شند لا ميتيو لا كذا شو تسوالي لا ميتيو لا ميتيو غير ربي اللي يعلم يقول لكن ولا تكتش لا ميتيو يقول بارك يقول لك واحد نروحوا نصليو باش يضرب يصلوا ويضرب المطار هذا ما كاش منها ما يضربش. يشوفوا سيدي la météo بلي يدعي ربي يا ربي كل شيء قدير وكل شيء عليم الله ماشي تصلي يضرب المطار ما كاش منها. يتسجرون في المكة يتسجرون في المكة يتسجرون كل شيء قدير وكل شيء عليم الله. يصلوا يضرب المطار كي يصلوا يضرب المطار ما كاش منها. ذو يا سند ذو يا سند كاد الدعوة الدعوة باش اديو اسمع كان عاد الدعوة باش اديو ان شاء الله خاطر كي يصلوا يشوفوا الاخرى la météo la météo la météo la météo لا اسمح لي la météo يشوفوا la météo يقولوا حنا نروحوا نصلوا يصلوا باش يضرب المطار لا يشوفوا la météo la météo la météo باش لا محسوب يصلوا يضرب المطار لا كاش منها ما كاش منها. اش كاع عادش نشقاها لا c'est bon.